السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا بحنوشه الغالية. اهلا حسحس، شلونك، اخبارك؟ حنوشه، نريد نتعرف عليك اليوم، احنا تدرين ما نعرف فيك. تريد تتعرف علي؟ اي عم، من حنوش؟ تريد تتعرف علي بطريقة يعني طبيعية ولا بطريقة مختلفة؟ شنو يعني بطريقة مختلفه؟ شلون هيك؟ يعني مثلا لا. يعني لا، ما اريد يعني الواتساب، لا حنوش يعني. لا يا معود، يا واتساب، صدق كذب، مو هيجي. ها يلا. والله يعني مثلا يعني تريد تعرف الاشياء اللي يعرفونها العالم لو الاشياء اللي ما حد يعرفها؟ هيك قصدي. اللي ما حد يعرفها. يعني انت شو اسمك؟ متزوجه؟ مخطوبه؟ شنو وضعك بالحياه؟ شنو سر اشعارك؟ يعني هيك. مرحبا، انا ملكة من المغرب. انصدم، انصدم لو معلق. شوف، انا حنوش من العراق، اجيت لهذا البرنامج على مود اقدم موهبتي الشعرية واقول شعر وبس. وانت منو؟ انا حسام، جيت من بيتنا لهذا البرنامج حتى اقدم موهبتي. حلو. شقد عمرك؟ انا 25 سنة، وانت شقد عمرك؟ 30 سنه. العمر كله يا رب. انا برج الحمل، وانت اي برج؟ الدلو. دلو. اي، برج الدلو. حلو، تفضل، شنو السؤال؟ شنو تخصصك بالحياة؟ يعني بشكل عام؟ دكتور اسنان وانف وحنجره ومفاصل. انت شنو تخصصك؟ انا تخصصي علاج قلوب، دكتورة مال قلبية وباطنية. الله يحفظك. طيب، شنو علاج الواحد اللي يحب واحد بس ذاك الواحد ما يدري بيه؟ يروح يقول له انه هو يحبه، واذا ما قبل يعطي هيك بالخمسة على وجهه، يقول له تعال ولك منا، احبك انا، هيك، او يعترف له مثل ما تعرف احنا كشعب عراقي يعني رومانسي زيادة. اي مو خاف اعترف له، خاف اعترف له ويطفر. اذا طفر وراح اكو غيره هواي، صح لو لا؟ ورد شباب برد، اكو غيره هواي بس مو بجماله. يعني مو مسألة جمال، جمال الروح أهم من جمال الشكل أخوي حسحس. يا معودة، لا روح ولا ما ادري شنو، الا اقول لك عندها روز رايز. والله حلف، اسمع، نروح عليها أنا وياك، أنا قلها. ليش العدانة؟ ليش؟ يعني أنا أقول لك السالفة هاي ما يرى تراسلها مراسلة، الله يخليك. ما راسلها قبل مخابرات. لا قبل ولا قبل طق لها ticket وتاخذني وياك. ولا ticket ولا ما ادري شنو، حتى رسالة ما اكتب بالواتساب، اكتب برقية واحطها بالباب يومية ويا ابو برقية بالباب. انت تسمعني؟ انت هاي سوالف الناس اللي مروز رايز تقول لك انت قبل تروح تسافر تقعد يم باب بيتها. حتى هي قالت لي، بس انا شنو، انا غبي، قالت لي ليش تجيب لي رسائل ورقية؟ قلت لها ما عندي انترنت. لا يا ما عندك، انت روح قدامها، قدام بيتها، لو قلت لك شو تسوي هنا قلها واقف على بابكم والهان ومسير، اسال عن اللي سال محبوبي يا صغير، يومين مروا علي، سنتين لو اكثر، قدام البيت هاي بيها روز رايز. ارحب الشبلي. روز رايز، وانت قاعد لحد هسه ببيتكم يا حظي. هاي ما يحتاج لها مخابرات رسائل. قلت لها البارحة، قلت لها امر من بابكم راكب مطية. هم ما عندهم كلاب الله يسلمك، هذول عندهم اسود اللي عندهم الروز رايز. قلت لها امر من بابكم راكب بطيه، امر من بابكم وكلابكم تنبح علي، سالت الديك عنك وين الاحباب؟ يم الدراسة الصحل يضحك علي، بس ما حست بي. والله انا منها اعطيك block. صراحة الامور طيبة. يا امور طيبة، امور طيبة هاي يعني على ساعة الساعة يخطفها احد منك الله يسلمك. هذه تمشي، هذه لونها اخضر. لونها اخضر، هاي تمشي خضرة. هاي انت تشوفها، تشوف رقم البنك هنا مكتوب على جبهتها الله يسلمك. زين بس ما ادري ترى، عرفني عليها، عرفني عليها. شو اعرفك عليها ولا ما؟ عرفني عليها، انت خسران خسارة، يمكن انا اتوسط لك ما تدري، عرفني عليها. يا عمي كذبه كذبه، لا اقول لك يا ابو فهد، ابو فهد. حنوش اريد ابوذيه قفله مال هيك، ابوذيه حلوة يعني تصمم يعني هيك قوية قوية. يعني تريدها هيجي funny ضحك لو تريدها صدق صدق جدية؟ لا لا، ابو ذي ابو ذي هيك تصمم، يعني واحد يبكي عليها بكون. ها اسمع، هاي ابو ذي على الغدر. الله يسلمك. الله يسلمك. جبت شربت، ما ادري وين قبل. يلا قوم جيب شربت وتعال، خلينا نقول لابو ذي، يلا. يلا يلا قولي، هذا طلع خلصان، هو ما عنده بس البطل، يلا. يقول الله يسلمك: وحق بالمهد ربه وحاله. وحاله. الدنيا وياي للهامه. وحاله. وحاله، صديق الهد علي كلبه. وحاله. الكلب رد وصديق انهد علي. الله الله. سلامتك.